ما درنا والو، علاش واع هما داروا، حنا القبائل كاع ماشي ملاح، نكوني كاع عباك. les messages راهم يبعثوا لي قتلتو قتلتو، ماشي قتلو، زعما يقولوا لي شوفيني روحي اللي قتلتو واللي درتو. علاش نعيش في هاد la haine؟ واش درت انا باش نعيش في هاد la haine؟ Parce que je suis kabyle, je serai kabyle toute ma vie, je revendiquerai mon amazighité et ma kabylité et mon kabyle toute ma vie, toute ma vie.